المهم السلام الاخوان، شوفوا اللي بغى ياكل احسن زعزع في مدينة بركان. ها هو خويا التيسيسي. مرحبا، لا مرحبا بكم ومرحبا الف مرحبا، تحية كبيرة وهو عندنا، ونتمنوا ان شاء الله نتعامل معكم احسن تعامل وديما الخير. والله الا تقيسي الى التعامل، قسما بالله الى التعامل. ها هو كاين البعويده، الفروي كامل، جميع الاشكال الانواع. حتى مازال ما يدخلها، دخلتها انايا. ها هو كاين ال banane، avocat، واخا راها غالية حنا نخدموها لكم بزاف ديال 12 درهم. بالنسبة لل localisation خويا التخيسي، كاين تحت تحت ال rond-point ديال تحت يطلع الفوق، ال rond-point ديال القيطره حنا تما. ها هي الاخوان، ها هي en face لل rond-point تاع الوداديه. ها هي ال rond-point، ها قهوة افران فين، ها قهوة افران فين، وها هو سيد تخيسي هنايا، تخيسي القلب الكبير. وتحية. وبالنسبة اللي ما عندوش والله الا يجي مرحبا والف مرحبا، واللي كتوحم فابور ومرحبا. وقطع الله يدير الخير. تحياتي.